Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne YouTube, la chaîne éducative pour apprendre la langue française, étape par étape. السلام عليكم، مرحبا بكم جميعكم في قناتكم التعليمية التعلمية. شكرا على من انضم، على تعليقاتكم، شكرا على كل تعليق إيجابي تكتبونه لي. مرحبا بمن انضم جديدا في القناة، شكرا لكم، شكرا، هذا دافع يحفزني لإعطائكم المزيد. اليوم درس جديد، قاعدة جديدة. Notre leçon d'aujourd'hui, de savoir quand je mets de et quand je mets du dans la phrase. هذا المشكل كنواجهوه منذ البداية ديالنا في تعلم اللغة الفرنسية. شنو هو هذا المشكل؟ اننا كتكون عندنا واحد لا فراز، جملة، ما كنعرفوش امتى نحطو ديك دو ولا كنحطو دي، واش نقولو دو مارشي ولا دو مارشي، ولا نقولو دو في ولا دو في. هذا هو المشكل اللي كيسبب لنا وكيخلينا اننا نتراجعوا شي شويه باش نتعلموا هذه اللغه بكل سهوله. هما كاينين دي ريغل في الجرامير، خصنا غير نتعلمهم. وتعمدت انني كيف درت لكم المره اللي فاتت في الفيديو السابق على الماسكولين والفيمينا، تعمدت انني ندير لكم هاد لوسون على دو ديالي شويه ليي بهاد الفيمينا وبالماسكولين. دونك اليوم ان شاء الله غنتعلموا امتى نحطو دو وامتى نحطو دي في لافراز. ما تنساوش تشتركوا معايا في القناة باش تكبر القناة ان شاء الله، وباش نقدم لكم ونزيد نقدم لكم المزيد ان شاء الله. شكرا لكم مسبقا على كل تعليق ايجابي، على كل جيم تضعونه لي في القناة، شكرا جزيلا مرة اخرى. الان نبدأ الدرس ديالنا بلا ما نطول عليكم. اولا وغادي نشوفوا لاحظوا الفرق. باغ اكزامبل كنقولوا هنايا لا شيميز دو سلمى، لا شيميز دو سلمى. دونك هنايا اش كتبان لكم هذيك اللي بالخضر دو، دونك هنا حطينا دو. نشوفوا اون اوتر فراز، نشوفوا جمله اخرى باش نحاولوا نلاحظوا، نحاولوا نكتشفوا الفرق. Je viens de Rabat. Je viens de Rabat. الجملة الأولى كتقول لنا لا شيميز دو سلمى، قميص سلمى. الجملة الثانية لا دوزيام فراز، je viens de Rabat، جئت من الرباط. إذا هنا لا لاحظتوا هنا في لي دو فراز درنا دو. إذا أول قاعدة سجلوها معايا اللي غادي تعقلوا عليها مزيان، أن دو كتكون دائما قبل من الاسماء، اسماء العلم، لي نون بروبر كوم سلمى، كريم، امين. الا كانت امين راه غنديروا دامين، غتحيد هذيك او ديري ابوستروف. دونك يا كتكون قبل من الاسماء العلم، يا سلمى باغ اكزومبل، كريم، امين، امينه، سميره، اتسيتيرا. نامبورت كال نون بروبر، جميع الاسماء العالم كنحطو قبل منهم دو. بالنسبة للجملة الثانية جو فيان دو غابة، جئت من الرباط. غابة ماشي اسم علم ولكن هو اسم مدينة، اسم مدينة او اسم الدولة كنحطو دو اوتوماتيكمون، ما كنقولوش لو غابة، نو كنقولو جو فيان دو غابة. دونك قبل من اسماء العلم، قبل من اسماء المدن واسماء الدول كنحطو دائما نضع دو في بلاصة دو. سي كلير؟ هذه القاعدة الأولى اللي نبغيكم تعقلوا عليها، حاولوا تسجلوها. ندوزو لدي زوتر فراز باش نكتشفوا امتى كنحطوا دو وامتى نحطوا دو. كون جو مي، كنحاول انني نبسط لكم المفهوم، كون جو مي دو و كون جو مي دو. Ici la troisième phrase, je reviens de la gare. De la gare. هنا ما عندناش نون بروبر ولكن عندنا واحد نون فيمينا. لاغار هذيك راه اسم مؤنث، لاغار، دونك كنقولوا دو لاغار. اذا شنو هي القاعده الثانيه اللي تحاولوا تسجلوها معايا؟ اننا ملي كتكون الاسم مؤنث كنديروا دو. دائما كيكون عندنا الاسم مؤنث او هنا عندنا دو لاغار، لاغار راه مفعول به باللغه العربيه. جو ريفيان، جو انا، ريفيان فعل لو فيرب
de la gare. De la gare هذاك هو le complément qui complète le sens du verbe. هو اللي كيكمل لنا المعنى ديال الفعل. جيد. Donc de la gare هذيك la gare راه féminin. Donc كنحطو de. Préposition de. هذيك سميتو de كتسمى préposition. ودي راه ما هي غادي نكتشفوها بلا ما نسبق لكم المراحل. حتى هي راه ماشي دو بريبوزيسيون ولكن هي واحد التفكيك. نخليكم تشوفوا معايا الى اخر الفيديو ومن تماك غادي تكتشفوا دي مناش كتكون. دونك عندنا دو قلنا في القاعده الثانيه كتكون قبل من المؤنث كنديروا دو اوتوماتيكمون. نشوفوا لا كاتريام فراز. سي le professeur de français. C'est le professeur de français. Très bien. Ici, quand c'est un professeur d'une matière, que ce soit le français, la géographie, les maths, je dois mettre de. La préposition de. نشرح لكم. ملي كنقولوا أن واحد لو بروفيسور واحد الأستاذ ديال واحد المادة n'importe quelle matière كيف ما كانت هاد المادة لو فرونسي لي مات ليستوار اتسيتيرا كنديرو قبل منها دو. هذه القاعدة رقم 3. Donc quand c'est un professeur d'une matière que ce soit le français ou autre chose ou bien ou d'autres matières on ne met pas l'article حيت ما كنقولوش هنايا مثلا le français c'est clair. كنقولوها بالنسبة للدولة أو الادجيكتيف نات. أما بالنسبة للمادة مادة كذا مثلا مادة الرياضيات مادة الفرنسية مادة اللغة العربية كنقولوا فرونسي. ما يمكنش لينا نقولوا دو لو فرونسي. سي لو بروفيسور دو لو فرونسي. سي كلير. مانتنو غادي نشوفوا قاعدة أخرى. حنا دابا شفنا القواعد ديال امتى كنحطوا البريبوزيسيون دو. quand je dois mettre la préposition de. maintenant غنشوفوا امتى كنحطوا la préposition du اللي كتكون لينا من لا lettre D U. c'est clair. allons-y. ici la phrase dit je reviens de le café. je reviens de le café. شنو كتلاحظوا كاينين عندنا البريبوزيسيون دو والارتيكل لو حيت هذيك الكافي راه مذكر ماسكولا سي ان نون ماسكولا ما كنقولوش لا كافي اون دي لو كافي. دونك حنا اللي بغينا نقولوا جو ريفيان دو رجعتو من المقهى نقولوا جو ريفيان دو لو كافي. نو est-ce que ça est juste? non. هاد المعنى غير صحيح بتاتا. donc c'est faux de dire ça. ما عندهاش معنى. donc ما يمكنش لينا نقولوا je reviens de le café. هنا فين غادي نعرفوا امتى كنستعملوا لا سميتو لا بريبوزيسيون du. donc شنو كنقولوا au lieu اننا نقولوا je reviens de le café on dit je reviens du café. c'est juste ça. علاش دابا غنكتشفوا اننا ملي كيكون عندنا الاسم مذكر او الكومبليمون مذكر ماسكولا لو نون ماسكولين تكون عندنا لو كافي لو مارشي اتسيتيرا on met du au lieu de mettre de. c'est clair. donc هنا عندنا اي اسم ماسكولا اي نون ماسكولا كنحطو قبل منه دو وكنحذفوا ديك لارتيكل ديال لو وكتولي دو بلس لو تيغالا دو باش حتى في النطق باش ما تصعبش علينا في النطق. je reviens de le café c'est pas juste. donc la phrase qui est juste c'est de je reviens du café. je reviens du café. donc القاعدة اللي عرفناها دابا بالنسبة لا بريبوزيسيون دو هي أننا غناخدو عليها دي زيكزامبل. باغ اكزامبل سي لا شامبر دو كريم.
هنا مثلا بالنسبة à la préposition de c'est la chambre de Karim. احنا ديجا قلت لكم ان اي اسم علم جميع الاسماء العلم نحطو قبل منها دو. je dois mettre de. Karim راه اسم علم اسم. Mais regardez ici dans la deuxième phrase. C'est la chambre du garçon. علاش هنايا قلت du garçon au lieu انني نقول deux garçons. Pourquoi? حيت le garçon c'est un nom masculin. Très bien. Donc c'est la chambre du garçon. هذيك au lieu انني نقول c'est la chambre de le garçon. نحيدو ديك de le نحطو في بلاصتها du. C'est la chambre du garçon. Donc القاعدة اللي خاصنا نتعلموها أن البريبوزيسيون دو كتكون قدام النو قبل من لو نون ماسكولين. باغ اكزومبل هنا لو غارسون بان لكم هنا لو نون ماسكولين لو غارسون راه اوتوماتيكمون غادي نقولوا دو غارسون. هذوك النقاط اللي قبل هذوك سافو دير راه قبل من لا فراز انا غير عطيتكم المثال ان في بلاصه هذيك لو ملي كتكون لو كانت قبل منها لو فيرب او بيان لو سوجي لو فيرب غادي نحطو دو غارسون. سي كلير. باغ اكزومبل كانت عندنا لا في سي ان نون فيمينا نون فيمينا اسم مؤنث دونك ما غاديش نقولوا دو في. On dit deux filles, de la fille, c'est clair, de la fille. امتى ما كنديروش ديك لا وكنخليو غير دو؟ راه قلتها لكم ملي كيكون عندنا اسم علم اسم دولة وغنشوفوا واحد المثال اخر اللي خليته لكم باش يبقى راسخ لكم في البال. عندنا دو égal le qu'est-ce qu'il donne? Il donne du. Essayez de noter cette règle grammaticale. Donc 2 plus le كتعطينا du. عذرا كنحاول انني نبسط لكم ونشرح لكم بالدارجه بشويه يوصل لكم المفهوم. الاهم ان لا ريغل او بيان لي ريغل دو غرامير انهم يوصلوا لنا بكل سهوله ومع الطبقه ديال الكومونيكاسيون ان شاء الله غنحاولوا نخدموهم ابري. Une table de salon. Une table de salon. الجملة الأولى la première phrase درت دو. واخا عندي أنا le salon masculin. Donc c'est pas logique. Mais la table du salon est cassée. C'est clair. أنا غادي نشرح. Une table de salon. علاش أنا درت هنا دو salon؟ كاينة قاعدة أساسية أننا كنديرو لو نون اللي كيكون عندنا لو نون بليس دو بليس لو نون وهذاك النون ثالث هذاك الصالون ديتيرمين لو بروميير نون كيوصف لينا الصالون راه كيوصف لينا عنده علاقه بالاسم الاول. اون طابل دو صالون اون طابل دو كوا دو صالون. سي كلير. فهمتوا علاش حنا في الجمله الاولى قلنا اون طابل دو صالون مي لا طابل دو صالون اي كاسي. سي كلير. هذيك راح تكملت لينا بالجمله حيت ماشي النهايه ديال الجمله والاخرى كملناها باكاسي انكسارات. مفهوم؟ دونك ملي كتكون عندنا واحد الاسم زائد دو زائد لو نون وهذاك لو نون الثالث كيوصف لينا لو نون الاول كنديرو دو. نعطيكم دو زيكزامبل توضح لي. اون طابل دو كويزين. اون طابل دو كويزين. كويزين راه عندها علاقه ب هي كويزين مطبخ راه اون جينيرال مي اون طابل دو كوا دو كويزين. فهمتوا هذيك المائده ديالاش ديال لا كويزين. سي كلير. aussi un bouquet de fleurs de fleurs un bouquet de quoi de fleurs. donc هذيك fleur راه عندها علاقه مع الاسم الاول. سي كلير. سي باسكو انا حنايا درنا ديك دو. سي كلير. دونك كنتمنى ان يكونوا هاد لي فراز سامبليفيو لكم لي شوز ما عدا هاد القاعده الاخرى اننا بعض المرات كنديرو دو واخا كيكون عندنا خصنا نديرو دو حيت لو صالون راه نو ماسكولا
ولكن هذاك الاسم الثالث، هذاك الاسم راه عنده علاقه مع الاسم الاول. بحال هنا ان بوكي دو فلور، اون طابل دو كويزين، بحال هذيك الكلمه ما يمكنش نقول اون طابل دو ونحبس. دونك هذيك الاسم الاخر هو اللي كيكمل لنا المعنى ديال الاول، علاش حنا كنديرو دو. اما ما تبقى ملي كيكون عندنا لو نون ماسكولين راه كنديرو دو. سي كلير. نتمنى يكون هذا الفيديو نال الاعجاب ديالكم ووضح لكم بزاف ديال لي شوز او نيفو دو غرامير. شكرا لكم جزيلا، ميرسي بوكو. وشكرا على انضمامكم في القناه، على تشجيعاتكم. نتمنى ان القناه تزيد تكبر، نتمنى انني نكون عند حسن الظن. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون، ميرسي بور تو اي ابيانتو. ان شاء الله نحاول انني ما نغيبش عليكم لظروف العمل وكذا. ان شاء الله نحاول ما نغيبش عليكم، وكل ما كنبغيش نطلع لكم بفيديو كيف ما كان كنحاول نخدم واحد الفيديو من القلب ديالي ويكون كيوضح لكم لي شوز وكيعالج لكم واحد البروبليم. دونك ميرسي بوكو. وما عليكم غير بالاجتهاد وهاد اللغه راه بحال جميع اللغات ان شاء الله غنتعلموها بكل سهوله.